وابدا السلسله مع كوندريفا لصالح منتخب ايطاليا. كوندريفا في تنفيذ اول كره واول رميه، مستعد، خدا كامل وقته والمسافه اللازمه، تركيز كبير. كوندريفا يا سلام على كوندريفا، تفعلها في هذا الظرف في هذا الوقت في مباراة مثل هذه أمام إسبانيا. الرمية الأولى عندك كل هذه الشجاعة لكي تسدد بنهاية 90 دقيقة، وفي الوقت الإضافي ياخذ كامل وقته. تشافي ياخذ المسافة اللازمة، ماهوش متعود أنه يضيع كثيرا. تشافي تسرع تشافي ويسجل تشافي بدقة وبروعة وتخلص من المباراة. خلاص تشافي تخلص من المباراة، تشافي وتخلص منها كوندريفا. هدف لهدف. لا تقولون لي بأن سيناريو ضربات الجزاء سيعمر وسيطول. إذا بدأت الأمور هكذا تعطيونا الانطباع بأن السيناريو سيطول. ضربة الجزاء الثانية لصالح المنتخب الإيطالي مع ألبرتو أكويلاني والحارس إيكير كاسياس. أكويلاني يسجل بروعة. أكويلاني يسجل الثاني. هدفان لإيطاليا من رميتين، هدف لإسبانيا من رمية واحدة. قلت لكم أثناء المباراة بأن الفارق تصنعه الفرديات، أيضا لما لا يحدث في نهائيات كأس الكونفدراليات. إنيستا في تنفيذ ضربة الجزاء ويسجل بروعة. إنيستا بروعة يسجل على يسار الحارس رغم أنه كان شوية متسرع. خلاص إسبانيا تخلص تشافي من المباراة. رأيكم لا يضيع دروسي؟ ما رأيكم لا يضيع دروسي؟ سجلها أحسن من كلهم إلا الأولى. دانييل دروسي حطها في الزاوية 90 مسجلا الهدف الثالث لمنتخب إيطاليا. واو الهيئة نتاعو توحي بأنه يضيع. كان أمام الحكم الجزائري السابق في العيد كان بيكي يسجل. هذه المرة جيرار بيكي. شاكير اعتقدت بأنه ضيع. سجل جيرار بيكي أيضا هجومي في اليوفي. جيوفينكو وكاسياس سجلها جيوفينكو الرابع، سجله على يمين كاسياس في وقت كنت أقول بأن الفارق يصنعه الحارسان. الفارق الآن صنعه اللاعبون. إيطاليا سجلت 4. جلست يا ديلبوسكي. راموس في تنفيذ ضربة الجزاء الرابعة. راموس تحبس الأنفاس. راموس يسجل راموس على اليمين. 4-4. شوف العرق الذي يسيل على جبين مارتينيز، ربما أربيلوا، ولكن قبل الخامسة بيرلو. هل يسجل بيرلو؟ سجلها بيرلو، سجل الخامس على يمين إيكير كاسياس. أين أنت يا بوفون لكي تؤهل إيطاليا للمباراة النهائية؟ أين أنت يا بوفون؟ أين أنت لتؤهل إيطاليا للمباراة النهائية؟ الضربة الخامسة. الذكر خوان ماتا خايف ويسجل بروعة. طبعا يكون خايف ولكن سجل بروعة. 5 ضربات. مونتوليفو ينفذ السادسة. مونتوليفو في نفس الزاوية يا كاسياس. روح مرة واحدة على الجهة اليمنى تمسك الكرة، مرة واحدة على الجهة اليمنى. سينفذ السادسة لإسبانيا. الآن ضغط آخر، سيناريو آخر، لأن اللاعبين يعرفون جيدا بأن الذي يضيع يقصي منتخب بلاده. بوسكيتس في تنفيذ هذه الرمية السادسة لإسبانيا. يا بوسكيتس يسجلها يسجل بوسكيتس السادس. جاني في ذهني بأن جوردي ألبا راح يضيع، ولكن أين هو إذا نفذ؟ أين هو جوردي ألبا؟ الآن الدور بعد جوردي ألبا. هل بونوتشي سيضيع أم جوردي ألبا بعده؟ الآن ننتظر في من يضيع. بونوتشي في تنفيذ ضربة الجزاء من أمام كاسياس. روح على الجهة اليمنى يا كاسياس، روح على الجهة اليمنى نتاعك يا كاسياس. يا بونوتشي. يا بونوتشي، ضيعت فرصة إيطاليا في الوصول للمباراة النهائية يا بونوتشي ضيعها. لو جوردي ألبا راح يضيعها. جوردي ألبا لا، ماهوش جوردي ألبا، ليس جوردي ألبا الذي سينفذ السابعة لمنتخب إسبانيا.
السابعة لمنتخب إسبانيا والأخيرة ربما ستكون الأخيرة. خيسوس نافاس هو الذي سيسجل. السيناريو الدراماتيكي تذكروه جيدا، قد يضيع نافاس ويتواصل السيناريو. يا نافاس يسجل نافاس ويأهل إسبانيا. إسبانيا تتأهل.